يا بابا، يا ماما، أنا ولد، بس ده مش معناه إني أعلى ولا أقوى ولا ليا حقوق أكتر. أنا بشوف، بسمع، وببدأ أصدق اللي بيتقال. عيب تبكي، انت ولد، ما تلعبش مع البنات كتير، سيبها هي تغسل، انت ولد، انت راجل، ازاي تخلي بنت تغلبك؟ بس محدش قالي اللي بيحترم البنات هو اللي فعلا راجل. البنت زي الولد، ليها صوت وكرامة وأحلام. أنا لما أكبر هتعامل مع بنات في المدرسة وفي الشارع وفي الشغل، ويمكن في يوم أتجوز واحدة. لو ما اتعلمتش وأنا صغير إزاي أحترمهم، هتكبر معايا أفكار غلط وكلام غلط وسلوك غلط. علموني أقول للبنت بعد إذنك، مش اسكتي. علموني أشارك مش أتحكم. علموني أسمع مش أفرض. قولولي إن جسمها زي جسمي، له حدود وله خصوصية، وإنه مش من حقي ألمسه ولا أعلق عليه ولا أعيب فيه. علموني إني مش أقل، بس كمان مش أكتر، إني مش أذكى ولا أحق، إحنا مختلفين بس متساويين. قولولي إن البنت ممكن تبقى قوية شجاعة وتنجح وتكون قدوة ليا كمان. قولولي ما اضحكش لما أصحابي يتحكموا في بنت أو يضايقوها أو يتكلموا عن جسمها. قولولي إن الاحترام يبدأ من الكلام ومن النظرة ومن التصرف الصغير. أنا محتاجة أتعلم أكون ولد، بس ولد بإنسانيتي مش بس بجسمي.